إذن السلام عليكم. حنا الآن في الحصة رقم 10 من سلسلة دروس إنشاء موقع إلكتروني احترافي ومجاني. إذا في هذه الحصة غنتعرفوا على الطريقة باش ن ajouter يو، يعني نضيفوا les messages اللي كاينين في الفيسبوك ديالنا، ن ajouter يوهم في الموقع. إذا غناخذ مثال. إذا هذا موقع ديال المديرية الإقليمية بأسفي. إلا نزلنا في الأسفل كاين واحد المكان مخصص للفيسبوك. إذا ممكن تصفحوا هنا الفيسبوك، voilà. إذا غادي نشوفوا كيفاش نضيفوا بحال هذه في الموقع ديالنا. إذا الطريقة شوية صعيبة، ولكن غنمشيو بشوية بشوية. إذا أول حاجة خاصنا نعرفوها أن في الفيسبوك كاين الحائط. الحائط هو اللي كنكتبوا فيه حنا les messages العاديين ديالنا، وكيبان فيه حتى les messages ديال الأصدقاء ديالنا. ولكن حنا بغينا نصوبوا يعني حائط خاص فقط بالمؤسسة ديالنا اللي هي مدرسة فرصة. إذا الطريقة اللي كيقترح علينا الفيسبوك، في بلاصة ما ننشئو فيسبوك جديد خاص بالمؤسسة، ننشئ صفحة، وهاد الصفحة غنعمروها ب les messages. إذا غنعطيكم مثال. غادي نمشيو لواحد الفيسبوك. إذا هذا فيسبوك ديال واحد الشخص مثلا سميتو أمين مراحي، كيكتب فيه les messages العاديين. إذا هذا هو ال mur ديالو أو الحائط تاعو. الآن غادي ننشئ صفحة خاصة بمدرسة فرصة. إذا الطريقة نمشيو الفوق على اليسار هنا، créer une page، ثم نوع ال page، عندنا عدة أنواع، غنختار مثلا organisme و institution. ال catégorie كاين بزاف اللي بغيتو، خذ مثلا école. اسم الصفحة هي مدرسة فرصة. démarrer. هكا هي غ démarrer دابا الإنشاء ديال الصفحة. هنا غيبدا يطلب مني مجموعات، مثلا هاد الصفحة à propos ديالاش. إذا هي معلومات عن مدرسة فرصة. دير لي enregistrer. غندوزو هنا، قال لي ودي عطيني شي تصويره خاصة بهاد الصفحة. إذا importer، مثلا نعطينا شي تصويره، ouvrir. اذا ها هي الصورة غتضاف هنايا، لان هنا كت charger بشوية ولكن ما كتبانش، شوية غتبان. اذا ممكن ignorer ها الا بغينا، ولكن هنا هي دازت. suite. هنا في الحائط ديالي انايا كاين واحد البلاصة سميتها favoris. انا غنقول ليه هاد الصفحة اللي غنشئها ajouter aux favoris باش تبان عندي حتى في ال mur ديالي انايا في الحائط. اذا ندير لي suite. هنا غيطلب مني نعطيه معلومات على l'audience واشياء اخرى. اذا ماشي مشكلة، ندير لي enregistrer، وها هو انشئ لي الصفحة ديالي. لا لاحظتوا هنا كيبان كانه نشأ فيسبوك جديد، هو لا، هو نشأ صفحة ممكن نكتب فيها les messages اللي بغيت. voilà. وباش نفرق بين الصفحة وال mur يعني الحائط، لاحظوا ان البلاصة اللي فيها الصفحة التصويره ديالها فوق منه كاين هاد الروابط هادي فيها page وهكذا. الان غنرجع لل mur ديالي، donc غنورك هنا فوق من السمية ولا الفوق على اليسار F. لاحظوا انا رجعت للحائط تاعي عادي. هنا الا شفت على اليسار في ال favoris، لاحظوا ضاف الصفحة اللي سميتها مدرسه فرصة. نعاود ندخل ليها وغنكتب فيها واحد ال message، مثلا انا الان في الصفحة الخاصة بمدرسة فرصة، ثم نضيف تصويره بالطريقة العادية، importer، مثلا نجيب شي صوره، ouvrir. عادي، ثم publier. الان انا كنشر هاد les messages ماشي في ال mur ديالي، وانما كنشرو في الصفحة. اذا هذا ال message الاول، ممكن نضيف les messages اللي بغينا. جيد. اذا هذا هو اول شيء، كاين الحائط وكاين الصفحة. التتمة غادي نشوفوها في الفيديو التالي ان شاء الله.